يابا بس عوف التليفونات، ايش بيكم انتم ما شايفين تليفون؟ اخونا هذا وعلي. كافي يلا كافي، بس عوف التليفون. ايش قد لا وهاي انت مندس بس لا تزحف على البنات. موتتنا هاي صار لها يومين. يابا يا اقرب بس عوفونا، واحد يشوف له شغله سعد سعد يستلم له شغله يشتغل بيها شيء، ضيفني يضيفني. بس تليفونات انا هاي حياتكم. معودين انت يا معود عوف الصور وانت عوف التفاعل. بس خلينا نشوف. يا معودين جوعان نريد ناكل لنا اكل. هاي تعال، انت ايش بيك؟ يا معود بس جوعان. على بطنك يا حياتك بس كذا. لايكات تبع اللايكات تعليقات. ما لايكات. يا عوف عوف بس اقعدوا، ايش بيكم؟ شنو السالفة؟ اقعد اقعد. ابو هاي خبلتني صار لها يومين. انتم ايش بيكم؟ شنو من بشر؟ يعني واحد هذا انت بس تفاعل، خب طب ايش راح تحصل بالله؟ علقولي يا معود شارك، ايش بيكم؟ يلا خلينا نروح القهوة هنا، انا هم كنت قلنا شيء ناكله هاي جوعانين. وين يا معود بعدون؟ نروح القهوة شوية من هناك نقعد شوي نتونس. والله. وين رايح؟ لا، كم تكنيك هذا؟ بالليل بالليل بالليل. يلا بالليل بالليل نلتقي. يلا اجيكم اجيكم شوي اجيكم شوي اجيكم والله عيني. بالقهوة القاكم مو؟ ان شاء الله وين نروح؟ يلا ما شاء الله وياك. يلا يما يلا منتظركم انا في الباب بسرعة. الو ها عمودي شنو؟ امك؟ لا لا يلا جايك جايك ها جايك. هلو كرار شلونك؟ خير خماك شي. نجم بعد خيرك بس خذ اهلي للبيت، انا خبرون صار عندي شغله بس ويوصلهم للبيت وانا هسه شوي واجي وراك. يلا صعدهم صعدهم. لك عنده وحده صاكه وانا ما ادري، اذا ما اقوم اليوميا التقي بها حتى صادقة انا مو نجم. بسيطة. يلا قوم صبي لي غدا ترى ميت من الجوع. دقيقة. الو ها نجم هسه انا رجعت للبيت، كنت يم حمودي. لا يا معود امه مريضه خطيه وصارت السكر وبالمستشفى اخذناها هسه رجعت. بالقهوة؟ مدي يلا هسه بس اتغدى واجيكم. يلا هلا حبيبي. يما رايح لي قهوة انا يم نجم هسه شوية واجي. هلو. السلام عليكم. شلون الصح؟ شلونكم ماكو؟ يا ابا صار بي تعبت. لكن مساء حموده خطيه امها مريضه تخربطت قبل شوي لقيتنا بالشارع. خربطت امها واخذناها المستشفى في صعدت السكر. شلونكم شو اخباركم؟ وين ما وين؟ شنو جاي تلعبون انتم طيب لا؟ وانا اي نفسي. ما بعد عندي جروبات بعد عندي تفاعل. يا وين نروح؟ يا ما داخل الجروبات. سعد شلونك؟ شلون صحتك؟ اليوم عندنا لعبه على التارتان. وين عندك لعبه؟ على التارتان. صدق؟ بأي ساعة؟ 11 الى 4. يا معود ما ابي الحين انا. شنو غدا انا اقدر اروح. تعبان. يا دسمة. ورا خصتكم شباب. وين؟ شوي واجي. يلا منتظرينك مو تاخر. يلا. ايه اعطينا رقية اعطينا. شلونك؟ موجود كرار. اجيبك اجيبك. ها وين كنت؟ يا ولد بشغلك. لا والله خير ماكش. لا ماكو. شباب من مباشر بيكم يصير عزمنا على الغداء. لك انت حياتك بس اكل انت، وهذاك لازم التليفون وهاي عم انا باشر عازمك يم على الغداء. مشكور. انت وسعيد همين باكر تجون. وين بعد؟ لا والله يلا نروح يلا. تروحون؟ يلا لا خلينا نطلع سوا. يلا. خلنا خابرهم هذول وين راحوا؟ الو هاي معود هامل انت وين؟ يلا تعالوا منتظركم على الغداء. يلا يلا بسرعة. حبيبي. جاك جاك. الو هلا بالجوعان. هلا هلا بالما يشبع. هلا هلا سعودي. هلا نجم. شلونك؟ تفضل تفضل. شلونكم؟ السلام. شلونكم؟ شلون صح؟ شلونك؟ اخباركم اموركم؟ الله يخليك. يابا تبدل التليفون شيك. شيك. قابل على التليفون. انت سولف لنا بالغداء وين؟ يابا غدا هسه شو قلت طاير غدا اسرع عجبك هسه عجبك هذا صفر 5 دقائق. هلا هلا بالضلع بس انت زلمه. يلا تعال يلا نزل طالع. تعال نجمي. تعال نجم يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال تعال ما في حد. هاي المغسلة هاي. بس انا راح اغسل جوا اجيكم. بس. ها لزم تليفونك انت خوف شبعت. انت عامل ارتاحيت مو هسه؟ ارتاحيت كلش هسه. صدق؟ والله. دجاجه بعد انت تعرف تمه مقبلات. ايه تموت على هاي السوالف انت. نجم يلا كم تليفونات هسه خلينا نسولف. اروح انا بعد رخص. وين يا معود؟ روح بالليل امر لك. لا والله. والله بالليل امر لك. يلا. يعني انتم قوي يا الولد هامله. لا احنا هم نروح. لا والله. قاعد اذا بالليل اجيكم للقهوه. يلا انت عليك هناك. يلا ما شاء الله وياكم. الله وياكم. مشكور على الغداء. حبيبي حبيبي الله وياك بالسلامه. اخي خلينا نشوف الفيس ايش فيه موضوع. واحد من الساعة هذا من جماعة. ها؟ شمر هاي الورقة. لا والله. والله. من جماعته شمرت ورقة؟ معقولة؟ معقول. هذا رقم. ما أدري. من جماعته شمرت فيها؟ إيه، غدون. لا والله. بدون شروح. معقولة واحد من جماعته شمر لها رقم؟ منو يسويها؟ شوف والله خل اسجله اشوفه منو. نجم؟ معقولة؟ نجم نجم شنو هذا؟ شنو؟ أبيتك وسط بيتي وزاد تاكل بيه وتالع للعرض تتلافت عيونك، أقسم بالرغيف وما حسبت حساب، تخون الزاد تو ولا سنونك، أعرف أنك صلب ما يمض بيك عتاب، وأعرفك رمح خاصر للي يقدرونك، يا خيبة أمل ما تملك إحساس، وأنا ما مرة تدري مخيب ظنونك.